50 languages. 87. 87. 87. Past tense of modal verbs 1. ماضي الأفعال المساعدة 1. ماضي الأفعال المساعدة 1. We had to water the flowers. لقد كان علينا أن نسقي الورود. لقد توجب علينا أن نسقي الورود. We had to clean the apartment. لقد كان علينا أن نرتب الشقة. لقد توجب علينا أن نرتب الشقة. We had to wash the dishes. لقد كان علينا أن نغسل الصحون. لقد توجب علينا أن نغسل الصحون. Did you have to pay the bill? هل كان عليكم أن تدفعوا الفاتورة؟ هل قد توجب عليكم أن تدفعوا الفاتورة؟ Did you have to pay an entrance fee? هل كان عليكم أن تدفعوا رسم دخول؟ هل قد توجب عليكم أن تدفعوا رسم دخول؟ Did you have to pay a fine? هل كان عليكم أن تدفعوا غرامة؟ هل قد توجب عليكم أن تدفعوا غرامة؟ Who had to say goodbye? من الذي كان عليه أن يودع؟ من الذي قد توجب عليه أن يودع؟ Who had to go home early? من الذي كان عليه أن يذهب مبكرا إلى البيت؟ من الذي قد توجب عليه أن يذهب مبكرا إلى البيت؟ Who had to take the train? من الذي كان عليه أن يأخذ القطار؟ من الذي قد توجب عليه أن يأخذ القطار؟ We did not want to stay long. لقد أردنا أن لا نبقى طويلا. لقد أردنا أن لا نبقى طويلا. We did not want to drink anything. لقد أردنا أن لا نشرب شيئا. لقد أردنا أن لا نشرب شيئا. We did not want to disturb you. لقد أردنا أن لا نزعجك. لقد أردنا أن لا نزعج. I just wanted to make a call. لقد أردت أن أتصل للتو بالتليفون. لقد أردت أن أتصل بالتليفون. I just wanted to call a taxi. أردت أن أطلب سيارة أجرة. أردت أن أطلب سيارة أجرة. Actually, I wanted to drive home. أردت تحديدا أن أذهب إلى البيت. أردت تحديدا أن أذهب إلى البيت. I thought you wanted to call your wife. فكرت أنك أردت أن تخابر زوجتك. فكرت أنك أردت أن تخابر زوجتك. I thought you wanted to call information. فكرت أنك أردت أن تتصل بالاستعلامات. فكرت أنك أردت أن تتصل بالاستعلامات. I thought you wanted to order a pizza. فكرت أنك أردت أن تطلب بيتزا. فكرت أنك أردت أن تطلب بيتزا.